ابو الليث 3500. لك هات ايدي بزنارك يا زلمة، مفلس. بس بشرط. شو؟ جيب لي تركي ما بو صغار وارمه. عم تخوت علي مصطفى؟ طيب اعطيك 1500. okay. جيب لي تركي، ما بقول لك شبوك شبوك بالشغل. اعطينا 500 هيك من سوري. الله. سوري. ايه سوري ايه. مرحبا. اهلين. ايش بده ها؟ ايش ما عرفني ايش بده يعني. سوريا güzel، سوريا güzel. سوريا güzel. ايش بو؟ شو خيو؟ سوريا güzel، سوريا انت جميل سوريا. جميل. إيه، سوريا. سوريا جميل. جميل، اكيد جميلة سوريا. ايوه. اي والله. سوريا هذا فيه. شو هذا؟ هذا حشيش. حشيش؟ yok yok، طين، ارض ارض ارض. والله بطقطق بالعربي. لا. ايه ارض، لا نحن ما عندنا ارض. قل له شلون بنمشي نحن بسوريا؟ نحن بنطير طيران هيك طلعوا. aman يا رب. طبعا لا يعني شو مفكرنا؟ فكرنا مثل كل نحن بنمشي مشي. جينا لهون عم نتعلم شوي شوي. سوريا هذا فيه هذا. شو هذا؟ شجرة؟ هذا yok، هذا. شو هذا؟ هذا هذا حشيش، هذا هذا. غيوم؟ شمس. والله عم بيعرف شمس ما شمس. لا نحن، لا نحن ما في عنا، يعني وين ساكنين نحن؟ نحن ساكنين بالمريخ. ما عندنا شمس، الشمس ما ما عنا، بتوصلنا. ما بتوصلنا. نحن استغربنا انه اجينا لهون شفنا كيف هي بتشعلوها انتم بالقداحه، يعني بتشعلوها؟ شلون ما بعرف انا كيف. بقول لك أنا. ليش؟ لا نحن ما عندنا معلم سوريا، ما عندنا. هوا. علق لي اياه يا زلمة، شو؟ هوا var mı سوريا؟ هوا. لا. هوا فيه. قل له شلون بنجيب الهوا على سوريا؟ نحن بنجي بناخذ من عندكم، بنعبي بكيس بنجي على تركيا، بنعبي بكيس بننفخ ننفخ ننفخ بنجي لهون عم نروح على سوريا بنتنفسه. ايه يعني غير هيك نحن ميتين. انت بعدين كيف تحكي عربي؟ بتعرف تحكي عربي انت؟ شو؟ انت كيف يعني انت ما بعرف كيف يعني تعلمت؟ انت عندك سوريين يعني رفقاتك سوريين بتعرف تحكي عربي؟ لا انا سوري. شلون صار؟ شو سوري قال؟ انا سوري. لا عم بتخوت علينا. خوت علينا. لا. واي واي واي، عرفت عرفت معلم، هذا ولدان هون شكله. انت بابا ماما اجوا لهون وانت صغير هون هيك تركيا؟ لك ما في. شو ما في؟ انت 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 ولدت هون بتركيا ولدت؟ Ben انا 2 sene burada çalışıyorum. شو خيو؟ شو يعني؟ شوي شوي بالعربي نفهم عليك، يمكن عم اقول لك ولدان هون. 2 sene تركيا. شو؟ 2 sene. صار لك سنتين بتركيا يا عمري، انت نسيت اللغة السورية ابدا؟ بس منيح انا عم بعرف تحكي شوي سوري. يا عمري يا حرام يا زلمة، سنتين يا اخي، صار له عمر، صار له عمر سنتين. 2 سنة نسيت السوري. نسيت لا يصور امبارح، لا يصور امبارح. السوري الساعة الخرا بيجي لي على تركيا بضل لي شهر شهرين يا زلمة، ساوي لي حاله تركي.